غنبدا لكم باللون الاخر، نخلي هذا هكا اللي غنكمل به من بعد. ندير لكم ندير اللون الاخر اللي انا غنديرو جوج الوان. هي كملتها وغنجي للوسط، غنجي للوسط هكا نشوف الوسط، نخلي برا الوسط. ها هي نديرو العقدة هكا. نخرجوا الابره في الجنب ونخدموا، بهذه الطريقة. هي كنهزوا الخيط ونقزوا خيط. ها هي داكشي علاش كنخدموا بالابره اللي ما عندهاش الراس، باش ما تبقاش تنتف لينا الخيط، الخيط يبقى كما هو. ما نزيروش الخيط بزاف باش ما تجيش مزيره، كنبقى نبركو عليها بالابره تبقى تهبط هكا. دابا غنخلي هادو، نبقى نخدم غير في هاد الربعه هادو راه عمرتهم بركة، نخدم في هادو. نخدم غير هاد الجوج، هادوك عمرتهم ساليتهم، نخدم في هاد الجوج. ها هي. ندوزو لهاد الجهة الاخرى. بنفس الطريقة عاوتاني كنخدموا هادو كاملين، كل وحده كنخدمها باللون ديالها. الا تسالينا للخيط راه غنحيدو ونعاودو الخيط اخر. ها هي، وبنفس الطريقة كما خدمنا هاد الاولانية غنخدموها هاد اربعة كاملين هكا. كنهزو واحد ونخليو واحد هكا حتى كنساليو، حتى كنكملوها كاملة هكذا. حنا غاديين حتى كنساليوها. ملي كنساليو هادو كنعمرو هادو حتى كنعمروهم حتى الفوق، كنكملو في هاد الربعه حتى كنساليو عاوتاني هاد جوج. ملي نعمروهم كنكملو في هاد الفوقانيين هاد الجوج حتى كنساليوها وكنحبسوها بحال هادي وندوزو للاخرى. انا كملت هاد الجوج، وبنفس الطريقة غنديرو هاد الجوج. وملي نصوبها كما قلت لكم راه غنصورها لكم. ودابا غنديرو اهرام، غنوريكم كيفاش كنكملوا الزواقه كاملة باش تجيك، نكمل لكم الزواقه كاملة باش تفهموها من هنا، باش تجيكم سهلة. ها هي تحت هاد الخيط، غنبدا من تحت هاد الخيط هكا ياك، ونجي تحت هاد الخيط هكايا، مربعه وحده، جوج، ثلاثة. كنهبط لتحت واحد شوية بخيط واحد هكا، كيفاش بان لكم؟ هيا كنخدموا بالخيط الغليظ. كنساليو هنا 5 الخيوط كنديرو. ها هي، نقرب لكم. ها خيط واحد، ها جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، 5 الخيوطة ياك. ها هو خيط هنا، أنا غنعاود نبدا من هنا. قبلت هاد الخيط التحتاني، ها هو هنا، ندخلو هنا في هاد الخيط التحتاني هنا، وغاديين كنهبطو بنفس الطريقة، كنهبطو هكذا. درت 5 الخيوطه. ها هو، وحنا غاديين حتى كنهبطوا لتحت بنفس الطريقة، ونعاودو نفس الطريقة هنايا، ونعاودو كنعمرو هاد الوسط. ها هي رابط كما قلت لكم، راه واضحة. شفتوا؟ كنبداو من هنا ونهبطوا خيط حدا خيط حتى كنكملوها. كنبداو عاوتاني هنا كنعمروا الوسط. انا غنبدا لكم نوريكم الوسط هكا، كنجيو هكذا. انا كملت هنا، انا فين ساليت، انا غنبدا لكم هنا ديما 3 المربعات. كنخليو الخويه نخليو هاد الخويات هادو كنعمرهم من بعد بخيط اخر باللون اخر. هادو كاملين هكا وحنا غاديين. غنعمر دابا هنا ونعمر زيت حتى كنولي بحال هكا ونخلي الخويه هكا هابطه. هانتوما راه كملتها كيفاش كتجي الزواقه كامله. هادو كنخليهم كما قلت لكم خاويين باش نعمرهم. كاين اللي كيعمرهم بالعقيق وانا كنعمرهم لكم بهادو باغي بالخيط عادي، خيط رقيق ها هو اللي خدمنا به النجيمات قبيله، من هاد الجنب لهاد الجنب ها هو. نجي الوسط هكا هي الا ما بغيتوش غديروا هاد الطريقه اخرى، غنوريكم طريقه اخرى هكا. هكا هي نديرو هكا في الخيط بحال الطريقه اللي عجبتكم غديروها، اللي جاتكم سهله. وندخلو هنا بحالها بحال الاخرى. هيا انا وريتكم جوج طرق. ها هي كنخدموا بنفس الطريقه حتى كنساليوها كامله، كنساليو الزبقه كامله. ها هي نتوما غادي درتها لكم كما قلت لكم بالفرشه والشميشه. هادي انا درتها كامله بالشميشه، يعني كل واحد الذوق ديالو. بغيتي ديروها بالعكس عاوتاني هكايا كامله بالفرشه غديروها، انما كنفضل انا جوج اشكال. ها هي الزواقه كملتها. هي ودابا غنوريكم كيفاش نحيدو عاوتاني الكنفا. الخيط باش خيطناها نحيدو، باش نحيدو نجربوها. قلنا كاين اللي كيفزقها في الماء عاد كيحيدها، وكا كيخسر لينا الثوب. هكا راه كتجي سهله. نحيدو هكاك حتى كنسربوها كامله واحد واحد، نحيدو خيط خيط باش تحيد كامله. وكثريه ديال الزواقه ديال التركي كنخدموهم برشم، وكاينين اللي كيخدموا ضروري بالكنفا هكا. ها هي الزواقه، راه عليك الكنفا راه حيدتها كامله. ها هي كي كتكون، كتجي الزواقه كتجي زوينه، وكنتمنى انها تعجبكم، وان شاء الله الى عجبكم الفيديو شاركوا في القناه، وبسلامه عليكم.